اهلا وسهلا بكم معنا. اليوم جيت لكم فيديو جديد نقدموا فيه ان شاء الله الشرموله ديال الدجاج محمر، يعني مدغمر ديال المناسبات. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديالي يعجبكم. معكم قناة لمسه ام علاء وعماد. اللي كيطلع عنده الفيديو اول مرة يتبارطاجيه مع البنات الاصدقاء ديالهم ويديروا j'aime طبعا الى عجبهم الفيديو، وشي commentaire ان شاء الله يكون زوين. هنا عندنا 5 ديال الدجاجات ان شاء الله غادي نديرو لهم الشرموله ديالهم. الشرموله هي هنا عندنا جوج حامضات معصرين ومصفين، شوية ديال القزبور، السمن الحار والثومه. هنا عندنا البزار والهريسه، هنا عندنا الخرقوم البلدي، وهنا داك الخرقوم الخضر حكيته في الحكاكه غليظة، عندي واحد شوية قلت نحكو. وهنا ضامه ديال الزعفران، عندنا سكينجبير، عندنا هنا بسيبيسه وقعقله. صافي شوية ديال الماء، الملحة ما غاديش نديروها لحقاش الدجاج غسلناه مزيان بالسنبوع وهذا الملحة وشوية ديال السكينجبير، يعني الدجاج مغسول مزيان مزيان مغسول. هانتوما كتشوفوا معايا يتغسل حتى ما تبقى فيه حتى شي حاجة. الملحة تدخلوها بين الفخاد ويتغسل هنا لداخل مزيان، يعني الدجاج راه تغسل وعاود تغسل وعاود تغسل. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للشرموله. ملي غادي نشرملوه غادي يبات حتى الصباح، وديك الساعة غادي نكمل معكم ان شاء الله الفيديو. حنا دابا غندوزو للشرموله. وهادو القشاوش ديال الدجاج هما القشاوشات ديالو هادو، حتى الغدا ما غاديش نشرملو معاه، ولكن حتى الغدا ان شاء الله غادي نطيبوهم ان شاء الله. دابا غادي ندوزو للشرموله. غادي ناخذو هنا الماء، الا بغينا نزيدو الماء نزيدو، ولكن الماء ما تكثروش بزاف. الشرموله ما كتبغيش الماء كثير بزاف. ناخذ الحامض، راه زوين بالنسبة للشرموله باش كيتشرمل، كيكون الحامض زوين، يعني تقدر ديرو في الشرموله وتعاوتاني ديرو فاش يكون تيطيب. الا بغيتي تزيد الحامض يعني غادي نديرو حتى مصير، ولكن حتى نبغيو نطيبوه. ناخذ شوية ديال الربيع باش نكثرو، لحقاش غدا غادي نبغي نديرو ثاني مع البصله. ما كثرتش بزاف القزبور. ناخذ هنا الثومه غادي نديروها كلها. الدجاج كيبغي الثومه بزاف. غندير واحد المعلقة صغيرة ديال السمن حتى الغدا ان شاء الله، نزيد السمن اللي بغيت نزيدو. غناخذ هنايا البزار، غادي نديرو كله البزار والشاونيه ولا الهريسه. هنا الخرقوم، هنا الخرقوم ها هو اللي مطحون بلدي، وكاين الاخر الخضر عندي واحد شوية وقلت نديرو فيه زوين. وهذه ضامه. غادي نزيدو سكينجبير. الدجاج تيبغي سكينجبير مزيان، ماشي مشكل. سكينجبير غنديرو ملكه العطريه، هي بسيبيسه وقعقله، كتجي خطيرة في الدجاج، خطيرة خطيرة في الدجاج. ها هي بسيبيسه وقعقله. نخلطو هادشي مزيان. هانتوما داك العطريه ما كتبغيش تكون في الماء ديالها كثير، يعني حتى الا كان داك الماء الا كان كثير ما غاديش يتشرمل مزيان في الدجاج، فهمتوني؟ دابا حنا عندي 5 دجاجات ما غاديش ندير الماء كثير. كنخلطها مزيان. اللي ما بغاش يدير السمن ضرب ما يديروش، انا كتعجبني فيه المذاق ديال السمن، كيعجبني فيه بزاف. غناخذ الدجاج مغسول كي قلت لكم مزيان مغسول. ها نتوما غادي تشرمل مزيان. خاص هاد العطريه ندخلوها بين الفخاد، وهنايا في هاد البلاصة هادي، شتي هاد البلاصة هادي خصنا نديرو العطريه في هاد البلاصة هادي بحال هكا. الشرموله الدجاج مزيان. هنايا كندير بحال هكا، هانتوما شوف انا خشيت صبعي باش ندخل ليه العطريه، ها ولا كتكوب ال cure-dent داك العود ديال الشوا، كتكوبيه باش كتدخلي العطريه مزيان. حنا هذا مشرمل مزيان. صافي كنجمعوا الدجاجة هكا باش كتبقى جامعه راسها، ما تكونش محلولة. غادي نشرمل هاد الدجاجات كلهم اللي عندي هنايا ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. هانتوما شفتوا غادي يبقى مجموع هكا، ها كي كتشوفوا معايا، وغادي نغطيو عليه وغادي نخليوه حتى الصباح ان شاء الله ونكملوا الطياب ديالو. دابا نحطو الدجاج ملي غلى الماء حتى غلى مزيان، غادي نحطو فيه الدجاج. بسم الله، غنحطوه على صدرو، الصدر هو اللي كيهز الطياب. غنخليه تيغلى شي شوية وغادي نزيدو ليه لاصوص ديالو اللي بقات. هانتوما دابا غادي نزيدو الشرموله اللي درنا في الدجاج. غادي نزيدو القشيوشات باش يطيبوا شوية معاهم. هذه القنصه والقراجط وهذا القلب. غندير واحد المعلقة ديال السمن نزيدوها. غنديروا البابه ديال الحامض مصير، وغادي نلوحو البصله. هنا تقريبا كيلو ونص ديال البصله. حتى لواحد شوية فاش طلع معاه الغليه مزيان غادي نزيدوه شوية ديال الزيت العود وشوية ديال الزيت الرومية ونزيدو الزعفران الحر. نعاودو نتلاقاو.